مني. لك رحمة على والديك. شو اللي ركنه؟ رحمة على والديك، بس على حاجة. شوف حاجيك انت. هذا صار هذا. وين لك شريط؟ هذا زين، هذا المية، هذا الحب كان بجيبك؟ سيدي، هن جابوا عندنا الظهر وما صعد يعني. من جاب لك اياه هذا الحبيبي؟ هشام والشرقاء والشرقاء. يعني هشام او الشرقاء جاب لكم اياه. يعني. زين، ليش ما جابه غيركم؟ لو ما انتم وصينا، ليش ما جاب لي الي طالع الحماية، طلع الزبيد، الوزير قيصر؟ ها؟ صار زلمة. شلون؟ صار عندك شيء منهم. زين، هذا هشام يجيب لكم كحاب وخواته اليك؟ إيه، العروة. ايه؟ شنو؟ ها؟ شو؟ لا يضر. ليش ما؟ بس هو بيت مالك والي. زين. انت ادري. سيد المنطقة صار وياك. قول له. عشان تلقى ولا. شلون؟ هي اخذ صور ولا شنو يعني اخذ صور؟ لا. زين، هو يعرفه اخواته يعني يعرفه اخواته المزيرات وخسروا وياه؟ هو قريب شنو هو؟ مش ما ادري. كيفك عن قريب؟ هو يجيبك عليه وطب سلم على عمه ان شاء الله ويشري. وين هو بيته؟ بشرق مو فرح هذا. يا سيدي، مدني هذا مو؟ إيه. مدني اللي يعبر من ايه. لا لا. ايه. مو. لا، هو. تعقل انت من ابو؟ ها؟ يا بابا وانا بشرق. لا. مو؟ لا، بالبصرة. هم يروح وياهم، هم يعرض عليها؟ شفت هناك يمها؟ لا اسف. ها؟ يا بس مو يوم تقول عليه ولا في البصرة. شلون؟ يقول روح البصرة، قلنا انت وين؟ مساعي صار في البصرة. ها؟ من يروح البصرة؟ طلع جيك، طلع جيك من جيبك، طلع جيك، لا تنسى روحك. لا، خليه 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 عادي. خلي براحتك. زين. عادي. الشكلات شو يسوي لكم؟ حتى يقببها. بس كذا ما شيء. عايز بطقة عسولي. اهو سيدي والله. كم حبه شرب مي من هذا؟ الشريط سيد هذا بالسيارة اخذها. ها؟ ولا واحدة. زين. حمد. اقول لك مي. يا سيدي. احكي له الصدق واحكي ماضي. حمد ايش؟ اقول له احكوا لي، يقول سيدي احنا طاق ارواحنا مثلا، او من ضايجين ومن نشرب هاي الحبايه نرتاح، او ما عندنا هذا. زين، حتى انا اقول لي والله انتم حقكم. زين، قولوا لي لا هذه ما الان شيء. اشربوا انت. اشرب اشرب اشرب. قول لي بس، قول لي انتم ليش سويتوا هذا العمل؟ قول احنا نتكلم ما ادري شيء. يعني هسه انا على سبيل المثال من عندي اشرب شيء زين، ما حد يكون اضوج شرابك، يعني من خوان اللي يعزموني هذا خوان. احنا بعهد الرسول راسا بالصورة قصاص وصول ايده لو حقي. إيه. فانت قل لي. والله عندي قلت لك يا انا ولا تدري بيا كل زين، اي واحد يسوي له سالفة والله قلت. انت صريح. لا لا لا. بس بس مو صريح انا. بس. الحبوب ما اتمنى. والحسين شهيد هذا يا ما تدخل من صايب ابو الحبوب شو لا جبتها طاولة هم ما يعرف حساب يقول لها كبسة. من جابك اياها هو الحبوب؟ هذا ابن العريضة. فاليوم، هذا فاليوم. من هو جابك اياها؟ ابن العريضة. ابن القحبه، وهذا ايش هذا شو ما شاء الله جبنا. ايش قلتوا له؟ شو قلنا له؟ ايش قلتوا له؟ هو جاي يعني جاب لكم اياها من عليكم شيء؟ لا، ما وصل. وين توصلتوا؟ وين وصل عمان؟ لا، عاد من هو جابه؟ ويش قال ايش وين وديت ايش قال؟ راح اجيب لكم وياي. كيف له؟ ما ادري، زين بديك ما هذه. لا، خلي يجيبوا وياي ما اقول له اه. هم شلون عاد شلون يصيدوكم؟ يذبحوكم شغل. يصيد هيك، يقول لك تعال الشرقاط عندي اختي يمي، تعال خذها، تروح هناك يطقك طلقتين ويذبك على الشارع. الله اكبر. اي لا، شنو؟ هذا راسي كذا نقول له ليش ما تجي اول حين يجيك، يقول اسمع مغلى رجال مال. يقول له خاف جيبها هناك يمكن بالمقلع عدوب وفضها. مو احسن؟ ما.